أسعد الله أوقاتكم متابعينا. اليوم عنا شقة حاليا في مدينة مودانيا. مساحتها 200 متر، عدد الغرف 4 وصالة زائد غرفة لتغيير الملابس. في لمسة حلوة بس مضافة، خلينا نحكي في البداية في الصالة إنه لمسة مختلفة عن الغرف البقية، صار في ديكور مختلف شوي. في عنا بالصالة هون مثل بلكونة صغيرة، بلكون فرنسية، بلكون فرنسي اسمه. هذا البلكون يعني ممكن بس انت لو اردت تدخن تحكي مكالمة خارج الغرفة او هيك شيء فممكن تستعملها. بلكونة صغيرة بس بتنفع. هون عنا الطرف الخلفي في اشجار زيتون، راح تبقى هيك، ما راح يجي اي بناء لحد الان، يعني الدولة ما عاطية اي اذن حاليا لبناء في هذا الطرف. راح تبقى هيك هي حديقة، يعني حديقة شجر زيتون. في عنا منظرة من هون اطلالة، وبنشوف الاطلالة من الطرف الامامي. بالنسبة للإضاءة موجود عندنا الإضاءة الليد الموجودة مثل ما شفتوا الجبسن بورد، وموجودة في نفس الوقت لمبة لو أردت تحط لمبة عادية أنت. نظام التدفئة كومبي موجود مثل ما تكونوا شايفين، كومبي في كل غرفة طبعا موجود. هي البلكون بلكونة كبيرة جدا واسعة، ممكن تحط فيها كراسي، ممكن تحط فيها غرفة جلوس كاملة يعني بتسع. ممكن غرفة طعام في حال ناس تفضل هالشي للضيوف. بنفس الوقت بالنسبة للبلور أو بالنسبة للتسكير هذا الطرف ممكن تسكره إذا عندك أطفال صغار، ممكن تحط بلور تركب، بينفع معك. والإطلالة مثل ما يكون شايفين إطلالة رائعة جدا جدا. مودانيا كلها تحت أقدامكم مثل ما يكون شايفين. عبارة إيدو اللي بتروح لإسطنبول لمنطقة أمين أونو أو الفاتح موجودة هون مثل ما لكم شايفين. 5 دقائق أو 7 دقائق في السيارة تقريبا، ما بتعدى هذا الوقت. بودو موجودة كمان أيضا. البودو هي شركة النقل بس مو الشركة تابعة لإسطنبول، هاي الشركة لإسطنبول تابعة. في الموجودة لبورصة هي بودو، تبعد عن هون تقريبا 10 دقائق تقريبا، نفس المسافة، أبعد شوي من هاي. السوق ومراكز التسوق كلها في نفس المكانات تحت موجودة في الشارع الرئيسي مثل ما يكون شايفين. كلها موجودة في قلب المجمع. في سكيورتي 7 أيام دوام دائم مع 24 ساعة، في سكيورتي على الباب، في كراج خاص، في مسبح مثل ما لكم شايفين، مسبح موجود تحت، في حديقة صغيرة. طبعا يعني الشقة هاي دوبلكس 4 غرف وصالة، عندها إطلالة رائعة جدا جدا. راح أصور كمان من فوق بالتراس. في الأرض موجود حاليا في الصالة موجود، وبالغرف بعض الغرف موجود فيها الباركة، هي الباركة الخشب، الأرضية الخشبية. هذا هو المطبخ مثل ما نكون شايفين. هون في عندنا مكان مخصص للبراد، في الغاز، في الفرن، في الشفاط، في هي الخزن هون. في عندنا هون خزانة كمان، في لمسة خفيفة بالديكور ضايفينها. هون عند درج للدوبلكس، رح نطلع بعد شوي. هون الحمام، في تواليت، في مغسلة. في حمام هون، رح نرجع مثل ما يكون شايفين. حاليا المشروع انتهى جديد، في بعض السكان انتقلوا. في الشقة الفاضية لحد الآن ما فتح الكهرباء فيها، راح يجي الشخص هو يفتحها بنفسه، راح يشتريها. فلذلك شوي عتمة ما تأخذون على هي الموضوع. هي غرفة الماستر. غرفة الماستر عندنا هون حمام خاص أول شي فيهن، حمام خاص للماستر. ممكن تحط انت دوش كابين يعني تسكره في البلور، ممكن تساوي شيء يعني انت حسب طلبك. هون عندنا غرفة تغيير الملابس اللي حكينا عنها مخصصة لغرفة الماستر. في خزانة هون في هاي الأمور. وفي شيء إضافي خلينا ننوه عليه كمان، غرفة الماستر فيها بلكون، بلكون كتير واسع جدا مثل ما لكم شايفين. الطرف الخلفي هيك راح يكون كله هاي يعني هاي الأرض مثل ما هي راح تبقى شجر زيتون، ما راح يكون في أي شيء. يعني من الطرف الامامي اطلالي كامله على البحر، والطرف الخلفي اطلالي على اشجار الزيتون على الحديقه. هلا بنروح بنشوف الدوبلكس، يعني بنشوف الطابق اللي فوق حاليا. خلينا نبلش من هون. اول شي عندنا غرفه كبيره جدا هون،
في إلها حمام خاص، يعني ممكن غرفة الماستر تصير هون، ممكن تصير تحت حسب الطلب الشخص أو العائلة كيف راح تفضل. عندها تراس خلفي كبير جدا جدا صراحة، يعني وباب سحاب موجود. التراس ما عليه حكي أبدا. ممكن أنت بالصيف أو ممكن خلينا نقول في الشتاء أردت إنه تسكر السقفية، ممكن تحط سقفية هيك خشب أو سقفية حسب الطلب، يعني مشان إنه المطر أو ممكن تضع أشياء هون غرفة جلوس، أو ممكن تضع أشياء خاصة فيك. فممكن إنه تسكر هاي المنطقة هيك مشان المطر أو هاي العوامل طبيعية، وتصير عندك منطقة مستعملة، وهاي الطبيعة هيك تكون. البلكونة نفس الشيء مثل ما وضحنا تحت. في عندكم بلكونة هون صغيرة هيك. بنكمل الطرف الثاني. أول غرفة الثانية يسار هون، هي الغرفة تقريبا بدنا نقول حسب ما شركة الإنشاءات مصممتها إنه هي راح تكون غرفة لأحد الأولاد، يعني ممكن غرفة صغيرة بما إنها. هون عندنا بيجي كمان غرفة تانية، هي الصالة، يعني فيها شومنيه. طبعا هذا الشومنيه على الكهرباء مثل ما بتعرفوا، ما هو شومنيه طبيعي ممكن يعني مثل الشومنيه العادي، هذا على الكهربائي. فيها مثل مجموعة للشاشة التلفزيون. وهذا عندنا هون التراس الأمامي، تراس كبير جدا صراحة. نفس الموضوع ممكن تسويه هون، يعني حبيتوا انه تسكر التراس يكون لها خصوصية اكتر براحتك، ممكن تعيفها انت مفتوح من الامام، ممكن تسكره كامل من الامام بالجام ومن فوق بنوع تاني، يعني شيء انت حسب ما تختاره. وهذا الموضوع في تراس صغير في حال صار في صحبة عائلات او اصدقاء شباب او هيك، ممكن تستعمل هذا المكان. هذا الاسم موجود. الاوتوبارك فورا موجود تحت كل بناء، في اوتوبارك خاص لها. ميزة انه في الاوتوبارك في اسانسور من الاوتوبارك، يعني انت صفيت السيارة ما في داعي تطلع لبرا وتدخل على البناء وتطلع مرة تانية بالاسانسور. الاسانسير ممكن يعني تطلع فيه انت من الاوتوبارك، تصف سيارتك وتطلع فيه فورا. وهي الاطلالة مثل ما نكون شايفين، اطلالة رائعة جدا جدا يعني. هاي ايدو مثل ما وضحنا تحت قبل شوي، ايدو اللي هي عبارات السفينة اللي بتروح لاسطنبول، بتروح لجزر الاميرات، بتروح لارمطلو. طبعا في عنا اكثر من عرض في منطقة مودان، يعني احنا في حال فضلتوا غير شيء، في حال كان طلبكم غير تفاصيل في الشقة، ممكن اكبر ممكن اصغر، او ممكن يعني يختلف من حسب شخص لاخر. ففي حال كان في عندكم اي طلب او اي حتى طلب من غير منطقة، من غير مودانيا، من بورصة او غير مدن، فممكن تتواصلوا معنا ونحن ان شاء الله بنوافيكم في اقرب وقت على تفاصيل العقار اللي انتم طالبينه. تحياتي لكم.